حبيبي. وين؟ هياني. نعم. بالرار؟ نعم ابو جاي البير. الصيفية. ايه نعم يا كبير. ايه ايه جاي الصيفية، الاولاد امتى بعطلوا؟ مش اخر الشهر؟ ايه. بياخذوا على ايامنا كانوا بفوتسوا من المدرسة. صح. يلا شو بدكم تعملوا على الصيف؟ شو بدنا نعمل؟ انتوا كأسرة ما بدكم تظهروا؟ ايه بدنا نظهر. يلا شو بدك قولي لي؟ ناخذ بيت بالجبل؟ لا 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 لا، بيت جبل الله يخليكي بعديني عنهم. ليش؟ ليش؟ لانه هلا بيت جبل اللي كنا ناخده ب 200 دولار هديك الصيفية، هالصيفيه كثير غالية، يعني هلا الصيفية بال1000، تحت ال1500 ما بتلاقي، لان عاملين حسابهم انه ترجع البلد ما تزبط ويرجعوا فموضوع طويل يعني كثير غالي الاجار بلاها. شيء ثاني شو جاي على بالكم؟ معك حق معك حق. انتوا طيب. البنات صيفية ما لازم نقعد بالبيت. صح صح. طيب بناخذ مثل ما كنا نعمل قبل شيء اسبوع بمسبح مثلا. شو ناخذ؟ ناخذ اجرنا؟ شو بدنا ناخذ شاليه بمسبح؟ لا يا ماما، لا يا حبيبتي، لا لا روحي الله يرضى عليك، انا عم بقول لك شو بدكم تعملوا، ما تطلعي للطلعات. هلا اضرب شاليه ب 300 400 دولار، كان ب 80 و 60 دولار، كان. احكي لي شيء على حسب قدرتنا، شو جا على بالك؟ والله معك حق معك حق. طيب بننزلهم مثلا بالاسبوع مرة على البحر، دخوليه عادي على مسبح؟ ايه دخوليه عادي. نحن كم شخص؟ 4. عندك 200 دولار دخوليه. بقى دخوليه بس؟ ايه اذا بالشهر 200 دولار دخوليه، 4 دخلات اذا بالجمعة مرة عندك 800 دولار، حرام. شو هيدا؟ انت بتقبلي؟ لا اكيد ما بقبل. توقعت انا هيدا وما اكلنا وما شربنا يعني. لا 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 انه بالقليلة مي. ايه بالقليلة لا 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 لا. ايه ايه لا كثير صعبة هاي. طب شو رأيك بناخذهم بال weekend مثلا بالصيفية وبنطلع على شي نهر، بنقعد شي قعدة وبنشوي وباربيكيو؟ هيدي فكرة، هيدي فكرة يا ام الرور، بس كمان ما بتزبط. ليه؟ لان عم بياخذوا دخولية على السيارة. وبياخذوا دخولية على الأشخاص. وما في خدمات مثل العالم. وغالي كثير، فما بتزبط. طب شو بدنا يعني نعمل؟ مش عم بحكي انه غالي علينا، لا هن عم بيأوفروا. ما نحن هلا بدنا يشيلوا هاي الكلمة لبنان، سويسرا الشرق حيرجعوا لزمان، سويسرا باليورو بشو بيشتغلوا ما بعرف. طيب جنينات، ما في جنينات؟ بلا بجنينة شي في جنينتين بتقعدوا بجنينات. ايه في جنينة صنايع، في جنينة هون شو اسمها هيدي هون قصقص. ايه لا. عجقة عجقة كثير. شو عجقة؟ هونيك عم ما لا مش نحن، مش لنا. طيب يعني شو بنعمل؟ بنجيب بركة صغيرة بنحطها بالبيت؟ ها وبتعبوها مي. بس سام ولادنا كبار ما بيساعوا. هيدي فكرة، بتجيب البركة الكبيرة، بس من وين بدك تعبي لها مي؟ ها؟ لا تيجي مية الدولة، ما امبارح كنا عم نعمل مشكل ما في مية الدولة. يلغوا فصل الصيف، لشو الصيف؟ لا إذا بيلغوه بنفوت دغري مدارس، بنرجع بندفع وما بنرتاح. طب شو بنعمل؟ لحمة بعجين، شو؟ شو جا على بالكم تعملوا انتوا؟ قولوا لي، ما قادرين نعمل لحمة عجين، شو؟ يعني ما في شيء، ما في شيء ابدا. بلا يا حبيبي انت احلمي، والاحلمي الضبع معك، احلمي شو بدك بالصيف، انا ما بيهون علي تعدي. انا بدي سلامتك بس. روقي بس بس بس. والان مع المفاجأة الكبرى، يا لا تطلعي شرم الشيخ بالصيف؟ شرم الشيخ؟ ايه هلا كل هول اللي ذكرتهم شو بدك؟ بدك تطلع شرم الشيخ؟ بنطلع على شرم الشيخ. ايه بس والله غالي ما بينراح يا ام الرور. طيب شو بدك؟ شو بعمل؟ طيب شو بدك؟ طيب شو بدك؟